لك لا هاي تسويها تاكل هوا. شو بدي غني من هون؟ يعني غني مو شو هذا؟ بدي طلعوا من هون؟ هون المغنيين بيطلعوا بغنوا؟ لا لك. والله صدق. طيب يلا. يلا روح. عيد وراي. يلا. يا قلبي. لك ليش شو هاي؟ اخي ما انا ما بفهم قرار جواب، انا حطني مواويل. انا زلمة ضريب بمواويل. طيب يلا ها هاي راح اكبس لك الموال بعد. كبس لي موال، انا لا اكبسك موال. وعذبنا البعاد. يلا. وعذبنا البعاد. اطلع برا، اطلع، اطلع، افتح واطلع برا. اقسم بالله هيك عم تعمل. عيد موال، بدي موال. موال مع قافية. روح روح. نار القلب زاد لو تلحق علينا لون صباح رماد. يلا. شو؟ كيف؟ كفي؟ إيه؟ ولا انا لا اخذ غير موال. يلا يلا روح. بدي هذا الموال بيكون اخرتهم متشابهين. انا بحبك ببرد تشرين وشوب. هيك بدي اخرت لي واحد من هدول. ما مشكلة، ما حافظ. ايه ايه بعرف بعرف. يلا. مسكت خصرك يا محلى مسكته. مسكته. انا مسكت خصرك يا محلى. ايه. مسكته دريوا الناس بقصتنا ومسكته. مسكته. انا من كتر ما وقفت عبابي. ايه. انا من كتر ما وقفت عبابك لك والمست مسكته مسكته هرت والقفل داب. الله. اسمع من اخوك الحسي. إيه، روح. اب. لك انا بحبك ببرد تشرين وشوب. اب. اب. وبهضمك بهضمك من دون من دون سفن. اب. اب. لك حاجة حاجة تحاكيني فيس وتانجو واتس. اب. اب. خليني كفي سهرتي مع الشباب. روح. يا ولد دخلت السجن تشوف منفى. ايه. دخلت السجن تشوف ايه منفى، ما عدت اعرف ضليل الشمس من الفما. الله. ويلي ويلي. إيه؟ انا يا اهلي عنك، انا يا اهلي عنك منفى ضليل وترشد. صوتك بخري صديقي، انت كثير تاثرت وكثير بتمهر، صوتك خرا. كثير تعبست شكلي. صوتك كثير خرا وشعير، اشتغلت. انت عم تخرج السؤال، عم ترد تجيب ثلاث اسئلة، ما لا قرار ولا جواب، ما عم تجاوب. ضليل وتنهش بلحم الثياب يا محمد ويا علي. يا الله.